شايف جمال النور، جمال الحياة، جمال الطبيعة. بعد الظلام نور على نور، وبضدها تعرف الأشياء. لما المتعة تخرج من عمق الألم، والنور يخرج من عمق الظلام، والخير يخرج من عمق الشر، والعدل يخرج من عمق الظلم، والرحمة تأتي من عمق الضعف. من أجل الآتي، من أجل الآتي اليوم للكل يد في التغيير. نحن بأنتن وأنتم، نحن بأنتن وأنتم، كلنا بكبير وصغير. مجهودات تتوالى، مشوار سهل لا لا لا، لن يخلو من عثرات. بشر تلك طبيعتنا، أخطاء ستعلمنا لنحسن ما هو آت. فاسأل نفسك واطرح سين، ما دورك في التحسين، ما دورك في التحسين. فاسأل نفسك واطرح سين، ما دورك في التحسين، ما دورك في التحسين. ما نفعله ليس بحلم أو تنظير. انظر حولك فالتغيير أصبح واقعنا فتغير. ما نفعله أننا ندعو لغد أفضل، ألا نتشائم بل نعمل. إنك في الأمرين مخير. فاسأل نفسك واطرح سين، ما دورك في التحسين، ما دورك في التحسين. فاسأل نفسك واطرح سين، ما دورك في التحسين، ما دورك في التحسين. من أجل الآتي. سين سؤال، إحنا فين؟ ساوند تراك 19. يا أهلا وسهلا على الصباح. طبعا في الحلقات صورنا اشياء مره كثير، انتم شفتوا جزء بسيط جدا من اللي تصور بالمناسبه، لانه بنصور مقاطع كثير جدا، واحيانا في المونتاج بنقصقص شويه من الاشياء عشان الحلقه ما تكون طويله عليكم، تكون مركزه، وبالتالي في مقاطع لم تعرض، وهذه هي حلقه مقاطع ما انعرضت قبل كده في هذا الموسم. في حلقة السياحة صورنا متحف برج الساعة، ومتحف جميل بتكلم عن الفضاء. كنا هنحط فيه مقطع كنا مصورينه من فترة عن الفضاء أو عن حجمنا في الكون، ولكن ما حطيناه في الحلقة دي، فنعرضه لكم اليوم. حجمنا في الكون، علشان نشوف حجم الكرة الأرضية في هذا الكون، ونشوف حجمنا في الكون. نبتعد 50,000 كيلو فنرى يورانوس، حجمه 14 ضعف حجم الكرة الأرضية. أما ساترن فحجمه 95 ضعف الكرة الأرضية. ثم نرى الشمس اللي الله سبحانه وتعالى أقسم بها وسمى سورة باسمها. وشوفوا أحجام النجوم الأخرى في مجرتنا. سايرس A، شوفوا حجمه مقارنة بالشمس، وهذا ولا شيء بالنسبة لحجم بولكس والنجم ريجل، وأيضا يو واي سكوتي، وهو أضخم نجم معروف في مجرتنا. عشان تتخيلوا حجمه، لو جبناه أمام المجموعة الشمسية حنلاقي قطره 8 أضعاف المسافة بين الشمس والأرض، وهذا كله وإحنا لسه في أقل من يوم واحد ضوئي فقط. فإذا استمرينا لعدة أيام ضوئية ثم سنين ضوئية، نجد مئات البلايين من النجوم يبعدوا عننا مئات السنين الضوئية، إلى أن نصل إلى 100,000 سنة ضوئية علشان نشوف مجرتنا، مجرة درب التبانة. ومجرتنا واحدة من 100 بليون مجرة على امتداد 500,000 سنة ضوئية، وهذا كله جزء مما يسمى بالكوزميك ويب على امتداد 10 بليون سنة ضوئية. وهذا كله هو العالم أو اليونيفرس
بقوانينه اللي نعرف جزء بسيط جدا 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 منها. وهذا اليونيفرس هو عالم واحد فقط من بلايين العوالم الأخرى اللي لها أنظمتها وقوانينها التي لا يعلمها إلا الله. من المقاطع اللي ما انعرضت كان عندنا مشروع حلقة لكنها ما تمت عن نماذج مميزة لبيئة العمل، فغطينا بيئة العمل في ثقة، كان ممكن تكون أحسن من كده. يا أهلا وسهلا. ثقة، تعرفوا إيش هي ثقة؟ شركة حكومية تعمل على 3 أمور رئيسية: حلول ذكية، خدمات أعمال، وخدمات بيانات. احنا هذا المسرح اغلب العروض اللي تصير فيه طبعا خاصه في المنتجات اللي احنا نعملها والمشاريع اللي احنا نعملها. ركن معروف احنا نسميه عشان الاجراءات الاحترازيه. هو المفترض انه كل شهر يكون عندنا اسره منتجه موجوده في منصه معروف اللي بالتعاون مع وزاره التجاره. النتائج قاعده تتكلم عن نفسها، يعني لما تشوفها وتشوف حجم الامباكت اللي سويناه تبي تلاقي فعلا خلف هذا الانجاز لازم يكون عقول استثنائيه. اليوم عندنا 287 شهاده مهنيه اخذوها الموظفين عن طريق قسم التدريب والتطوير. دول يشاركون حصيلتهم المعرفية مع الموظفين الثانيين. يبغون شيء إبداعي، يبغون شيء مختلف، مساحات ملمومة بينهم بين بعضهم، فحاولنا نوفر كل هالسبل هذه اللي تتناسب مع الاحتياج للموظفين. يعني في غرفة عندنا أبيض فأبيض، تدخلها تحس إنك كذا مصحصح، تبي إلا تطلع فكرة. واضح إنه صار لي سنين. أيوة خلاص ارجعوا انتم بعد. احيانا يقول لك والله انا ابغى اطلع بدري. ليش تبغى تطلع بدري؟ والله بروح الجيم. اي صح. تتمرن هنا عندنا الحلاق. خلصت شغلك عندك عزيمه في الليل، حلاقك موجود، الشاور حقك موجود، تقدر تروح عزيمتك. عندنا صالون سيدات. يا سلام. البنات بييجوا بيعملوا شعرهم وبيشتغلوا في نفس الوقت عشان ما يضيعوا وقتهم ابدا. وفيرة، وعندنا هنا البوديكير ملكيه. والله تقعد كذا تسوي زي ما بتشوف. كل الدلع في ثقه. بيوفر مواصلات طبعا وممكن يشتغلوا، والاسعار كمان معقولة منافسه جداً. كما شفت من خبرتي العظيمه في والله اسعارنا خليني اشوف صبغة شعر، لانه انا صبغة شعر بس عندي مره مهمه. لا السعر هنا كويس لصبغة شعرنا. يعني هي حضانه، بالتالي الاعمار ايش من كم لكم؟ عندنا من سنه ل3 سنين. طبعا احنا عملناها بناء على اعمار الاطفال اللي عندنا اصلا متواجدين. هل بيساعد وجود امور الترفيه انه الواحد يصير اداؤه احسن، انجازه احسن؟ يس بكثير يفرق الموضوع ده، لانه تطلع من فكره اذا كنت مشغول الاشياء الجانبيه ما تقدر تشوفها. وقت الترفيه هذا مره وقت مهم تو ريليز يور سيلف. الله اكبر. ودع الدنيا. جود جيم. يلا عشان نعوض البلوت. يلا خلاص. لعبنا على ارض الخصم وفزنا. غطينا بيئة العمل في مشروع البحر الأحمر. مشروع البحر الأحمر كنا غطيناه في حلقة عن البحر الأحمر، ولكن ما يحصل في خلف الكواليس من ناحية بيئة العمل للعمال اللي شغالين على هذا المشروع غطينا أيضا في واحدة من الفقرات. العمال اللي هم الباك اند اللي بيشتغلوا على المشاريع الضخمة دي، إيش وضعهم المعيشي؟ في اهتمام كبير في موضوع سكن العمالة في المشروع هنا. الغرفة الواحدة ل3 أشخاص، فيها لكل واحد دولاب عليه لوكر وجوا فيه خزنة. أيضاً موضوع مرة مهم للعمالة موضوع الترفيه والرياضة. فإيش في هنا؟ بلياردو، دارتس، هنا في صالون حلاقة. طبعاً هذه كلها خدمات موفرة مجاناً بالكامل للعمالة. في جيم، موضوع الرياضة مرة مهم. وجيم يعني جيم، دمبلز، فري ويتس. عندهم ملاعب، كل أنواع الملاعب. العمالة الباكستانية والهندية إيش أهم رياضة عندهم؟ الكريكت. وبالتالي تم توفير ملعبين كريكت علشان يلعبوا هم مبسوطين. وأيضا هناك في ملاعب كورة، إذا ما تبغى كريكت ولا كورة في ملاعب سلة.
وبعد يوم طويل من العمل والرياضة جاء وقت الترفيه، فتتفرج على فيلم. حلقة السياحة غطينا كنا مغامرة في العلا، ولكن ما تحطت في الحلقة، فهذه مغامرة في العلا. السياحة أنواع، من أكثر قطاعات السياحة نمواً ما يسمى بالأدفنتشر توريزم، سياحة المغامرات، إلى وادي النعام. يلا let's do it. تقولي ليش نقشوا النقوش فوق زي كذا؟ نعم. شوف بعضها منقط بعضها غير منقط، ايش الفرق؟ ذكر وانثى. يا سلام عليك، هذه فيها بيضة هذه ما فيها بيضة. تفضل معايا اوريك دحين اول جاكوزي. يلا على السبا. هذا اول جاكوزي يعتبر حق في اي بيز، بعدين بعده الفي اي بيز، بعدين البيز والكاملز في الاخير. في زي القلتة هذه تقريبا 4-5 قلتات تستخدم للاستحمام وخلافه. حوريك مكان جلوس، الان تعرف ليش سموا المكان هذا منتجع. حنسوي فيه تمرين تنفس، مايندفولنس اكسرسايز. اوكي. نحاول نستمع للصمت، نشعر بالمكان. تفضل معي اجلس لي هنا. هذه هارت شيب بوند، حنسوي تمارين تنفس كذا على السريع عشان نستفيد من الهواء والطاقة اللي في المكان هذا. ايش رايك؟ الشعور بالسلام وانت في وسط هذه الطبيعة. تعرفوا مؤخرا دحين الدكاترة احيانا صاروا يكتبوا روشتة للتعبان يعني نفسيا، بدل ما يديله حبوب يقول له روح ما يسمى بالفورست بيذنج، الاستحمام الغابات او النيتشر بيذنج، الاستحمام الطبيعة، انه تجلس 15 دقيقة 20 دقيقة ساعة في الطبيعة ايا كانت هذه الطبيعة، صحراء، بحر، جبال، غابات، أودية، أنهار، طبيعة بعيد عن التكنولوجيا. هذه فيها علاج نفسي كبير جدا، وهذا الواحد يشعر فيه لما يروح هناك يسترخي، يجلس، يتأمل، يذكر الله. موضوع المحميات وموضوع الاهتمام بالبيئة بشكل عام أيضاً كان من ضمن الأمور اللي صورنا أجزاء منها لكن ما انعرضت كحلقة كاملة، وهذه تشمل موضوع المحميات، موضوع الاهتمام بالبيئة والاحتطاب الجائر، وكل هذه الأمور لها علاقة بتحسين البيئة والاهتمام بالحيوانات المهددة بالانقراض وغيرها. المحمية هي منطقة كبيرة يترك فيها الحيوانات على طبيعتهم ويتم الحفاظ عليهم، خاصة الحيوانات المهددة بالانقراض. في السعودية في 15 محمية، 12 منها برية و3 منها بحرية، مساحات ضخمة أكثر من 85,000 كيلومتر مربع، مساحة سويسرا والدنمارك مجتمعين. في إحصاءات تذكر أنه في السعودية في 144 صنف حيوان من المبوبين تحت مهددين بالانقراض. مها العربي، النعام الأحمر، النمر العربي، الظبي العربي، الوعل الجبلي، كلها أنواع فيها أعداد محدودة جدا حاليا موجودة في المحميات للحفاظ عليها ولحمايتها من الانقراض. وصار في قوانين جدا صارمة في البلد للتعرض لهذه الحيوانات أو الصيد الجائر أو أي شيء ممكن يؤثر على استمراريتها. موضوع مرة مهم في موضوع التشوه البصري والبيئي والصحي وكل شيء، وتكلمنا عنه كثير زمان. المحطات في الطرق بين المدن، طبعا سنين كلنا كنا بنعاني من أبسط الأمور اللي المفروض تكون موجودة في هذه المحطات، النظافة، الحمامات المتوفرة اللي شغالة كويس إلى آخره. الآن في برنامج لتأهيل محطات الوقود على الطرق بمعايير معينة. إيش هي المعايير؟ من المعايير الإلزامية وجود مسجد مساحته على الأقل 300 متر مربع، لازم يكون في تموينات مساحتها على الأقل 72 متر مربع، هذه مساحتها 600 متر مربع. كل محطة لازم يكون فيها على الأقل مطعم واحد. هذه المحطة لأنها كبيرة فيها أكثر من 20 مطعم.
كل محطة لازم يكون فيها بنشر، تغيير زيت، وأيضا مجاني هذا هنا الهواء حق الكفرات. غير المعايير الإلزامية في معايير اختيارية، يعني ممكن تكون موجودة زي ATM ماشين، ألعاب للأطفال، صيدليات، غسيل سيارات. هذه كل أشياء ممكن تكون موجودة ولكن ليست إلزامية. هل كل المحطات بالمستوى ده؟ مع الأسف لا، لسه في محطات لم تؤهل بعد ووضعها مع الأسف لسه سيء، ولكن الأعداد حقت المحطات المؤهلة قاعدة تزيد سنة بعد سنة، ونتأمل إن شاء الله خلال السنتين 3 الجايين كل المحطات في كل الطرقات تكون زي كده وأحسن إن شاء الله. أول خطوة لأي إصلاح هي الاعتراف وتشخيص المشكلة. زي لما مريض يروح للدكتور، إيش أول شيء بيسويه الدكتور؟ يشخص المشكلة. تشخيص المشكلة أنه عندنا 5000 محطة الآن في السعودية، في 5000 محطة. إيش الخطة التأهيلية حقتهم؟ 5000 محطة دول مقسمين على 8 طرق رئيسية. فمثلا في طريق الدمام، الرياض، الطائف، مكة، جدة، هذا يعتبر واحدة من الطرق. طريق آخر القصيم، المدينة، ينبع، وهكذا. في 8 طرق أساسية عليها 5000 محطة إجمالي. فموضوع التأهيل في عام 2017 تم تأهيل 132 محطة، يعني طابقة المعايير. 2019 ارتفع هذا الرقم إلى 322 محطة. في 2022 636 محطة حتصبح مؤهلة. فهو الموضوع بدأ التحسين فيه خلال السنوات الماضية ومستمر. طبعا سخانات المويه عندنا في مختبرات الهيئة نتأكد من الأمان أنه السخان ما حينفجر، ما حيتسرب المويه، ما حتتكهرب لما تفك المويه وتنزل المويه، ما حتتكهرب من المويه هذه. حتى الأسلاك يتم اختبارها، هذا اختبار لمرونة السلك وبرضه جودته، بيمرروا فيه تيار دحين وبيشوفوا مدى قوة تحمله وأنه ما يتقطع وأنه ما هو مؤذي وما هو مضر للمستهلك. هنا اختبار جودة الأفياش، بيفضلوا يفتحوا ويقفلوا الفيش علشان يتأكدوا أنه الفيش ما حيخرب مع كثر الاستخدام. وفي معيار أنه المفروض الفيش ينفتح وينقفل 20,000 مرة على الأقل بدون ما يحصل له شيء. اختبار جودة كرسي الحمام لازم يفتح ويقفل 14,000 مرة على الأقل بدون ما ينكسر أو يتشقق أو يحصل له شيء. فاختبار ضغط كرسي الحمام المفروض أنه بعد ما الأستاذ يعقوب يسوي فلاش الاختبار أنه المفروض الموية تتصرف من قوة الضغط 18 متر، والكرات هذه اللي هي 100 كرة المستوى المعيار العالمي يوصل لهنا للأخير. إذا ما وصلت 100 كرة معناها التصريف مش سليم، معناها في مشكلة. وهنا تأتي آخر كرة. فهذا الكرسي هناك مطابق للمواصفات. إن شاء الله تكونوا استمتعتوا في حلقة مقاطع ما انعرضت. مع السلامة. من أجل الآتي اليوم للكل يد في التغيير. نحن بأنتن وأنتم كلنا بكبير وصغير. مجهودات تتوالى، مشوار سهل لا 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 لن يخلو من عثرات. بشر تلك طبيعتنا، أخطاء ستعلمنا لنحسن ما هو آت. فاسأل نفسك واطرح سين ما دورك في التحسين. ما دورك في التحسين. فاسأل نفسك واطرح سين ما دورك في التحسين. ما دورك في التحسين. بحلم أو تنظير، انظر حولك فالتغيير أصبح واقعا
أجل الآتي